التكنولوجية الجديدة اللي تنطرح هسه. عندك مثلا ميكاترونكس، عندك هندسة الحاسبات، البرمجيات، الذكاء الاصطناعي، الأمن السيبراني. هذين اختصاصات جديدة وسوقهن بعده مفتوح وسوقهن كلش حلو، يعني بيه مستقبل زين، وممكن انه تبحث بيهن وتدور عليك على فرصة زين. بعد ما حكينا عن القطاع الحكومي والقطاع الخاص وايهما افضل، واكيد هسه توضحت لك الصوره عن يا قطاع افضل القطاع الحكومي او القطاع الخاص، وتوضحت لك وجهه نظري. هسه اجي لك واعلمك شلون تختار تخصصك بشكل صحيح على شكل بارتين. البارت الاول يقول لك من تريد تختار التخصص مالتك لا تنظر صعوبه الدراسه، انظر صعوبه العمل مالته. ليش؟ لان الدراسه مالته راح تكون بالزايد 6 سنين، يعني هي بين الاربع سنين الى 6 سنين، هاي الماكسيمم مال الجامعات العراقيه والاختصاصات اللي يمنا. فلا تنظروا صعوبه الدراسه مالته، لان صعوبه الدراسه مالته يعني قاضيه، هي الدراسه مالته 4 سنين 6 سنين وراح تخلص. بس المشكله الاكبر والمشكله الاعمق راح تكون بالشغل وصعوبه الشغل مالته. يعني انت اذا درست لي مثلا قول علوم رياضيات، علوم رياضيات مثلا فد اختصاص صعب لي انا، بالنسبه لي انا شخص يكره الرياضيات، فاختصاصي يعتبر بالنسبه لي صعب انه ادرس 4 سنين او 5 سنين اذا كنت مهندس معماري، ادرس 5 سنين رياضيات وهندسه وفيزياء وما ادري شنو، والله انا وين بي حيل. بس لما تنظر صعوبه الشغل انه تشتغل كمدرس رياضيات مثلا فد امر سهل، اذا تشتغل كمهندس معماري مثلا اسهل من الدراسه مالته. فلا تنظروا صعوبه الدراسه مالته، انظروا صعوبه العمل وعلى اساسها اختار. البارت الثاني وهذا البارت المهم اكثر، انه انت لما تريد تختار التخصص مالتك لا تختاره على حسب الاختصاص اللي انت تحبه. شلون يعني مو اختصاص اللي انا احبه؟ يعني انت ايش سويت؟ انت هسه جاي تحكي نفس وجهه النظر مال الاهالي. لا، اختار التخصص مالتك على حسب التخصص اللي ممكن ما تكره الشغل مالته. شلون يعني؟ الاختصاص اللي انت تحبه يعني ممكن انه تحبه في السنه او سنتين، بس لما يصير الضغط عليك بالشغل بهذا الاختصاص راح تكرهه. هذا طبيعي. يعني هسه انا مثلا على سبيل المثال انا احب اختصاص الحاسبات، بس هسه لو صار علي ضغط بمجال الحاسبات وانه مثلا اذا اشتغلت به مثلا اكثر من 10 ساعات باليوم اتخبل، عقل هذا راسي اللي هنا هذا ينفجر. يعني اطلع من الشغل اقول لهم هاك انا على شرفكم طالع انا معتزل. لا يا مو معتزل، شلون ذب استقاله واطلع والله. بس لما تجي للاعلام مثلا انا بوجهه نظري انا الاعلام ما احبه، بس هل ممكن انه اشتغل به اكثر من 10 ساعات باليوم؟ اي كلش طبيعي. ما ممكن انه اكره شغله الاعلام، انا ما احبها بس ما اكرهها. فانت لما تريد تختار الاختصاص مالتك لا تختاره على اساس انه هذا الاختصاص انت تحبه او لا، اختار الاختصاص هل انت ممكن تكره الشغل مالته لو لا. اذا ما كنت تكره الشغل مالته او مو ممكن انه اصلا راح تكره الشغل مالته ففوت بهذا الاختصاص. بس الاختصاص اللي انت تحبه حاول انه تدقق بتفاصيل اكثر، حاول انه تعرف اذا مثلا تتخيل نفسك بالوظيفه هذه. على سبيل المثال انه انت اذا كنت طيار في الشغله مهنه كلش حلوه، انا بالنسبه لي من طفولتي كنت احلم انه اصير طيار، بس لما تخيلت الوضع انه انت ممكن انه 10 ساعات تكون على رحله تظل تسوق بالطياره مالتك والركاب كلها نايمه وانت حضرتك قاعد على مود توصلهم لمكانهم، هذا بالنسبه لي انا شيء مزعج ما اقدر انه اشتغل بيها. او مثلا تظل تقود رحله 16 ساعه او ما تنام، هاي فد مشكله. انا ممكن اذا فتت بهيك اختصاص صادفتني هيك مشاكل راح اضوج من يما او اكره هذا الاختصاص. على سبيل المثال كونك دكتور، اذا صرت دكتور راح تضطر بيوم من الايام انه تقول مثلا العائله مريض يابا بينكم مات، تصير شو ما تصير. هل انت مستعد لانه تروح تقول للعائله مريض يابا بينكم مات؟ والله شلون يحمسك حمس بالعشائر هنا أنا ابويا. فهي مشكله كلش كبيره. فانت حاول انه لما تريد تختار الاختصاص مالتك تركز على هالنقطتين. اولا لا تركز على صعوبه الدراسه، ركز على صعوبه الشغل مالتك. يعني تخيل نفسك بالوظيفه وشوف هل راح تتقبل صعوبه الشغل هذا ولا لا. ولا تختار الاختصاص اللي تحبه، اختار الاختصاص اللي ما ممكن انه تكرهه، لان انت معرض لانه تكره الاختصاص مالتك وبشده. واعرف 60% من طلاب الجامعات اللي انا اعرفهم متندمين على اختصاصهم لان حرفيا بدأوا يكرهونه وبدأوا يشوفون الصعوبه مالته. قريت الاسئله مالتكم اللي دزيتوها على قناه التلي، باي ذا واي قناه التلي موجوده بالوصف. قلتوا لي مثلا شنو الضمان انه اذا رحنا القطاع الخاص راح نلقى شغل. هاي نقطه كلش مهمه. الشغل ما ممكن انه ينضمن، انت لازم تبحث، انت لازم تتعب روحك، انت لازم تلقى الشغل، واذا ما كان الشغل موجود انت لازم تصنعه. انت ما تنتظر اليوم الحكومه انه تيجي تصير هي امك اذا ماكو شغل يلا تعال انا اشغلك. انت شايف هسه جاي يصير بالقطاعات العامه للدوله او القطاعات الحكوميه للدوله، شايف اقبال الشباب عليها؟ بكل بساطه الحكومه ما تقدر توفر وظائف. المشكله مو بها، المشكله بالشعب. الشعب اليوم التوجه مالته بشكل تقريبا 60 او 70% نحو القطاع الحكومي. يعني الدائره مال الدوله اذا الماكسيمم مالتها اللي ممكن انه تتحمل مثلا 20 موظف، شكوى شغل بها 40 واصرف لهم راتب، هذا هدر للمال العام. واذا مثلا رحت المستشفى مثلا ماكسيمم ما نحتاج بها 50 دكتور، ليش اشغل بها 500 دكتور؟ على اليمن ما تقول متوازي، هاي دوله ما تقدر تحاكيها. فانت لما نشوف الوضعيه هيك مكيسه وين تروح؟ مو تروح تقعد تتبشبش وتروح تطلع مظاهرات وانا اريد حقي وانا اريد حقي، لا، انت روح ابحث عن الفرصه، انت اصنع الفرصه، لا تنتظر الفرصه هي تجيك، انت روح لها. نعم عزيزي روح لها او اصنع شلون
احلى بسمة بعين الظلمة واصنعوا قول الدنيا حلوة. وكو نقطة ثالثة بطريقة اختيارك للاختصاص نسيت اذكرها، اللي هي لازم تفكر وتطلع على اختصاصك هل راح يبقى موجود الفد 10 سنين اللي قدام. تطور الذكاء الاصطناعي ممكن انه يلغي لك وظيفة مثلا صيدلاني، ممكن انه باكر عقبه بعد 10 سنين لما تتمرض الطب تسأل الاي اي تقول له شنو افضل علاج اخذه لفد مرض معين، وانت تقعد توصف المرض مالتك والحالات اللي تحس بها، وخلاص هو يصير الدكتور مالتك ويوصف لك العلاج اللي انت تريده، وخلاص هاي عليه من بعد تروح للصيدلاني ويقعد يصرف لك علاج. فضروري جدا انه تدقق بالاختصاص مالتك هل راح يبقى موجود الفد 10 سنين اللي قدام او لا. اذا كان باقي ال10 سنين اللي قدام وممكن انه يكون اقوى الفد 10 سنين اللي قدام ففوت بيها وعزلهم خليها خالي. بس اذا كان الاختصاص مالتك راح يتم تهديده من قبل الذكاء الاصطناعي والتطور، واذا كانت الايفولوشن او الثروه التكنولوجيه ثروة التكنولوجيا او ثورة الذكاء الاصطناعي اذا كانت تهدد الاختصاص مالتك مثلا بعد 10 سنين، فحاول انه شوي تبتعد منه وتغير تفكيرك وتحاول انه تفكر باختصاص ثاني، لان ما تقدر توقف هذا التطور. التطور هو قادم لا محالة، مثل ما جاي تتطور الدول البقية لابد وان يتطور العراق بيوم من الايام، ولما يتطور العراق راح تتهدد الوظائف هذه اللي انت هسه جاي تفكر بها. فحاول انه تلقى لك وظيفة مثلا باقي الفد 10 سنين اللي قدام 20 سنة اللي قدام هي نفسها. مثلا على سبيل المثال المبرمج بكل الحالات راح تحتاجه، حتى لو صار ذكاء اصطناعي وصار انه الآلة تقدر تبرمج نفسها راح يبقى المبرمج هو اللي مسيطر على الوضع، لان هو اللي لازم يبرمج الآلة اللي تقدر تبرمج نفسها. ما تقدر الآلة مثلا تخلف وتنجب وتجيب لك آلة هي تقدر تبرمج نفسها. هاي فيلم هذا حوتي يلعب شناو خالي. وهسه اجي اكثر سؤال انسأل عليه، بما انه انا مهندس حاسبات شلون اختصاص هندسة الحاسبات وهل تنصح بي او لا؟ شوف باختصار عزيزي، هندسة الحاسبات يحتاج انه انت بنسبة 60% او 50% تكون انت حاب القسم او حاب الحاسبات بشكل عام، حاب انه تدرس مثلا عن تاريخ الحاسبات وعن مثلا الفيزياء الرياضيات، وبعدها راح تجي الامور البرمجية يعني برمجة اللوجيك، يعني فد اشياء تخص الحاسبة، لغة الصفر واحد من المخدرات، لا لغة البرمجة يسموها لغة الآلة. فانت اذا كنت معجب او ما عندك مشكلة انه تدرس هيك اشياء وممكن انه تشتغل بها على المستقبل ففوت الهندسة الحاسبات، ليش لا؟ بس اكو شغلات لازم تخليها بالحسبان، اللي هي الوظائف الحكومية المقدمة لهندسة الحاسبات. اذا انت كنت تدور الوظيفة الحكومية، الوظائف الحكومية المقدمة لهندسة الحاسبات هي 20% تقريبا بس، يعني نسبة انه تلقى وظيفة حكومية 20%. اما الوظائف البقية فمزبلة. القطاع الخاص غير، هيك شيء يكض مهندس الحاسبات شوية ويعبده. باختصار يكون عنده معرفة بالبرمجة ويكون ايضا عنده معرفة بامور الهاردوير، لان هندسة الحاسبات تدمج لك بين الهاردوير، هي دراستها اكثر شيء هاردوير، تدرس هاردوير وسوفت وير. الهاردوير يعني اجزاء الحاسبة، قطع مالتها، مثلا عندك الهارد، الديسك درايف، عندك الشاشه، كارت، يعني الامور الداخليه مال الحاسبه. بس السوفت وير لا، هي الامور البرمجيه اللي تطلع عندك قدامك. مثلا هسه شلون انا اقدر اتنقل من هنا بين هاي الاغنيه وهاي الاغنيه، هذه كلها طلع ما عندنا. المهم فهاي امور السوفت وير حتى اوضح لك اياها باختصار. هندسه الحاسبات تدمج لك بيناتهم اثنيناتهم. واكو سؤال انا سالته هوايه وما لقيت له اجابه، ايهما افضل، علوم الحاسبات او هندسه الحاسبات؟ الفرق بيناتهم، هندسه الحاسبات تدرس تقريبا 60% هاردوير 40% سوفت وير، اما علوم الحاسبات لا، تدرس 60% سوفت وير يعني برمجه و40% هاردوير او اقل. بس شنو الافضل بالسوق؟ الافضل بالسوق والمفضل بالسوق العراقي هو هندسه الحاسبات. ليش؟ لان الهندسه تطلع في الشخص قابل للعجن، يعني قابل للتعلم، لان الهندسه تسوي لك فد اناليسيس سبيس بعقلك كلش كبيره، راح تفتح لك افق وتوسع مجال التفكير مالتك وتوسع القدره التحليليه اللي براسك. وهذا مو كلام من عمي، تقدر تبحث وتشوف. فالمهندس مطلوب اكثر بالسوق العراقي. فاذا كنت تريد تختار بين علوم الحاسبات وهندسه الحاسبات انصحك بالهندسه. ليش؟ لان العلوم اي اختصاص يقدر يروح لها، جماعه المهني يقدرون يروحوا لها، جماعه الكهرباء يقدرون يروحوا لها، ومو استصغارا بهم، بس هي بالسوق الشهادات تعتبر الشهاده الاكاديميه الاعتياديه هي اعلى شهاده. يعني شهاده مثلا الجامعه البكالوريوس وشهاده البكالوريا مال السادس اعدادي هي افضل من شهاده جماعه الصناعه وجماعه الكهرباء، ولا مو استصغارا بهم ابدا، بالعكس اعرف هواي ناس من جماعه الكهرباء او الصناعه مبدعين واحسن من جماعه الاكاديمي. بس هي هاي نظره السوق لهم، ولازم تتقبل الواقع ولازم تتعايش ويا الواقع على مود تقدر تحصل الفرصه اللي انت تريدها. تعديل انا عندي من المونتاج، فدا اعدل لك الفيديو لان اكو فد نقطه اساسيه اللي هي مو شرط ولا لازم تتقبل نظره المجتمع ولا تتقبل الواقع اللي تعايش به، لان انت تقدر تبدع باي مجال انت كنت فيه، اذا كان صناعه، اذا كان كهرباء، اذا كان حاسبات، يعني من جماعه المهني، من جماعه الناس اللي تطلع بعد الثالث وتدرس على غير اختصاصات. فانت تقدر تبدع باي مجال انت كنت فيه، مو شرط تروح للدراسه الاكاديميه. المهم انه انت حاب هذا المجال، وما طول انت مبدع بهذا المجال وعندك اكسبيرينس وعندك خبره بهذا المجال، راح تقدر تتوظف بالقطاع الخاص ونفس الحكي اللي حكيته بالبقيه. فبكل بساطه انه انت اذا كنت تريد هندسه الحاسبات لازم تعرف انه ما بها وظيفه حكوميه، الوظيفه الحكوميه نسبه 20% انه تحصلها. اذا تريد هندسه
هندسه حاسبات لازم تتعب على روحك وتدرس هوايه وانت تدرس المجال هذا. يعني لازم تدخل كورسات برمجه، لان برمجه تدرسها قليل، يمكن ماده واحده بالمواد مالتك بالجامعه تدرسها هي برمجه. المواد البقيه كلها هاردوير وما راح تستفاد من يمها بالعراق لان ما عندنا شركات تصنيع حاسبات. فلازم تدخل مثلا كورسات مثلا CS50. عندك هوايه كورسات، مثلا الكورسات اللي تقدمها جوجل، الكورسات اللي تقدمها هوايه شركه ما بيحل اذكر لك انا بصراحه، لان هي كلش هوايه وكلش متوفره. فلما تختار مجال هندسه الحاسبات لازم تعرف انه انت محتاج لانه تطور نفسك كلش هوايه، ولازم تتعب على نفسك هم كلش هوايه. اما العلوم لا، العلوم شوي وضعها اسهل. بس اختصاص علوم الحاسبات ابدا مو قاصر، اكثر دراستهم هي برمجه which is مطلوبه بالسوق، بس لازم تعرف تسوق لنفسك، لازم تتعب على نفسك كلش هوايه، لان الاختصاص مو اي شخص يقدر يشتغل به. القطاع الخاص يشغل الاشخاص اكثر مهاره، اكثر خبره. الخبره احكي بيها عن خبره مثلا اذا تدخل ورشه عن البرمجه، هاي تعتبر خبره بالنسبه لك، مو خبره انه تشتغل بالمجال هذا. وهسه يجيك الاخر سؤالين طرحا علي بالتلي، اللي هي اول شيء شلون اقنع اهلي بالاختصاص اللي انا اريده، وشلون اقنع اهلي بهذا الحكي كله اللي حكيته عن القطاع الخاص والفرق بينه وبين القطاع الحكومي، وانه انت اذا تشتغل بالقطاع الخاص هو افضل من القطاع الحكومي. بصراحه هي عندك طريقين. الطريق الاول انه تقدم وهم ما يدرون، يعني تقدم على اختصاص انت تريده بدون ما تقول لهم انه انت قدمت على فلان اختصاص، ولما تطلع القبولات راح تصدمهم انه يابا بعد صارت وانقبلت هنا وبعد ما اقدر اغير الموضوع. او تحاول انه تشوفهم المقطع وتقنعهم بهذا الكلام وتقول لهم انه يابا مو شرط انه اكون دكتور لحتى احصل راتب مثلا مليونين بالشهر، لا بالعكس. المبرمج هسه، المبرمج اللي سولفت لك عليه دا ياخذ $1000 على برنامج دا يسويه يمكن يشتغل 4 ساعات او 5 ساعات باليوم، وتش شغله مريحه اكثر. يعني وين فرق بين دكتور يشتغل مناوبه مثلا 12 ساعه، يشتغل اصلا يمكن انه يبات بالمستشفى، وين شخص يشتغل كودينج ال4 ساعات ويستلم $1000 بالشهر؟ فرق كلش كبير. هلنا هذين الطرق، يا اما تتعامل ويا الموضوع انت حسب اهلك وحسب طريقه تفكيرهم، تحاول انه تسوي بروسيس طريقه تفكير اهلك وتطرح الحلول المتاحه. تطرح الحلول المرتاحه وشلون ممكن انه تقنعهم بالكلام هذا. يعني تحاول انه انت تاخذ الموضوع على عاتقك. السؤال الثاني، شلون اقدم بشكل صحيح، شلون اقدم بدون ما يضيع حقي. شوف انا بدايه المقطع سولفت لك عن حدود الدنيا للتقديم والقبولات وشنو اليه القبول اللي تصير بالجامعات الحكوميه يمنا. فاليه التقديم هي باختصار تروح تسوي سيرش على الاختصاص اللي انت تريد تقدم عليه بالسنه اللي فاتت ومعدلاتها بالسنه اللي فاتت بالجامعه اللي انت تريد تقدم عليها. يعني مو مثلا انت تريد تقدم على جامعه، نقول مثلا جامعه بغداد وانت تروح تسوي لي سيرش بجامعه بصره، لا ما يصير. اذا كان ببالك اختصاص بجامعه بغداد لازم تبحث على الحدود الدنيا للقبول السنه اللي راحت بجامعه بغداد، او مثلا السنه اللي راحت بجامعه البصره وانت تريد تقدم على البصره. وعلى اساس الحدود الدنيا مثلا اذا كان معدلك اقل من يمه بدرجه، اعلى من يمه بدرجه درجتين، يعني تخلي بلس ماينس درجتين وتقدم عليها. شوف اذا المعدل مالتك كان يوافقها ممكن انه تقدم عليها. فتتخيلوا يا ورقه التقديم متاحه قدامك. ورقه التقديم هي تقريبا هم تقدر تقول انه فشغله مبرمجه. يعني اول كليه انت مقدم عليها، مثلا اذا كان المعدل مالتك 96 قدمت على كليه المعدل القبول مالتها طلع 98، ما قبلتك هاي الكليه، راح ينزل القبول وين؟ راح ينزل القبول على الثاني كليه انت مقدم عليها مباشره. ثاني كليه، يعني مثلا مو تقدم لي على اول كليه وخلص ها هي تقول انا راح انقبل بالكليه الاولى وها بعد ما اريد شيء وبعد ما اريد انه اقدم على الكليات البقيه وتترس لي اياها المعاهد وما ادري شنو. لا خالي، قدم على الكليه الاولى وتخلي ببالك فد حسبه انه اذا ما انقبلت بفلان كليه الاولى اللي انت خالها ببالك، وين ممكن انه تتخيل نفسك؟ وين ممكن انه تنقبل؟ وين ممكن انه ترضى بالاختصاص؟ مثلا انا لما قدمت على كليه هندسه حاسبات، ثاني كليه كانت جواها علوم حاسبات. ليش؟ لان اذا ما انقبلت بهندسه الحاسبات ممكن انه تقبل الوضع بعلوم الحاسبات. فانت هيك وتبقى تقدم على 40 كليه و10 معاهد، اعتقد هذا النظام كان. تحاول انه مو تدرسها هيك، تدرسها مجموعه طبيه وهندسه وانت اصلا ما تريد اي وحده من يمهن، لا، تخلي الاختصاص اللي انت تريده بالاول. ثاني كليه ممكن انه تنقبل بها اذا ما انقبلت بالاولى. ثالث كليه نفس الكليه الثانيه، اذا انت مثلا ما انقبلت بالكليه الاولى وما انقبلت بالكليه الثانيه، وين ممكن انه تتخيل نفسك؟ تخلي الكليه الثالثه، وهكذا الرابعه والخامسه والسادسه لحد ما توصل للنهايه. وحتى تعرف منين تاخذ النصيحه وهل النصيحه من الشخص الصحيح او لا. انا اندي صانع محتوى مجتمعي ساخر على اليوتيوب، حاليا اشتغل بوظيفتين. الوظيفه الاولى اللي هي اليوتيوب، الوظيفه الثانيه اشتغل بالقطاع الخاص. اما من الناحيه الاكاديميه، بما انه نظره الناس لليوتيوبرز انه هم ناس فاشلين اكاديميا، على النقيض تماما. انا مهندس حاسبات متخرج من السادس بمعدل 95، قدمت على الهندسه الحاسبات وبوقتها كانت تقبل يمكن حتى 88. وعلى الرغم من انه انا كنت اقدر اقدم على مثلا تخدير، كنت اقدر اقدم على صيدله، كان يقبلني معهد النفط، هندسه نفط، وكنت اقدر اقدم اهليه بكل بساطه على مثلا طب عام، وكان ممكن انه اقبل بيهن. بس اختاريت الهندسه لان طريق
طريقها كان اوضح واحسن بالنسبه لي. كنت اشوف القطاع الخاص هو افضل من القطاع الحكومي والقطاع العام، وبعد بقت يمكم. هذا اللي كان عندي، وبصراحه اتمنى ما تاخذ كلامي 100% وتمشي بحذافيره. اتمنى انه تاخذ الكلام تسوي له بروسز، تبرمجه بعقلك، شوف الكلام اللي يفيدك تاخذ، الكلام اللي ما يفيدك تعوفه على صفحه. واهم شيء بهذا الفيديو انه انا ما دا افرض رايي عليك، ولا دا اجبرك على اختصاص معين، ولا دا اجبرك على قطاع معين. هذا الفيديو مقدم لفائدتك، يعني هذا الفيديو ما راح استفاد مني اي فائده شخصيه، فهو كله مقدم لفائدتك. فاتمنى انه تطلع مني بفائده، حتى لو واحد منكم يستفاد ها هي وصلت للي انا اريده. فما اريد افرض عليك رايي، ولا اريدك تمشي بكلامي 100%. حاول انه انت تبحث وانت تتاكد من الوضعيه، ولا تمشي على كلام الناس، لا تمشي ورا ما يحكي فلان وعلان. فلان وعلان مو هم ادرى بمصلحتك، انت ادرى بمصلحتك، وانت ادرى بوضعك، وانت ادرى بالبيئه اللي حواليك. انت الشخص الوحيد اللي راح يعايش الظروف المستقبليه اللي ممكن انه تواجهك. عمك انه صحك انه تروح هندسه طيران، مو هو اللي راح يدرس هندسه طيران، انت اللي راح تدرسها. خلي بالك هالشغله. هاي اول حلقه من تردكم كوما حلقات راح اكون وياكم، راح احاول انه اساعدكم بحياتك الجامعيه واخليك تستفاد من يومها وتستغلها لاخر نقطه. وخلص هاي هوايه حكيت، والمقطع يمكن صار لي 3 ايام اصور بيه حرفيا، وشوف العرق وشوف ايش صاير بيه من وراه، قاعد بالحر ودين مستلق. حسابي الانستا موجود بالوصف، قناه التلي هم موجوده بالوصف، واي استفسار اي سؤال عندك تقدر تطرح لي اياه، لو بقناه التلي يعني بالبوت، لو تطرح لي اياه على الخاص بالانستا، وان شاء الله انه ارد عليه. وخلص خالي بالتوفيق، جود لك، وحاول انه تختار تخصصك بشكل صحيح، ولا تتندم على شيء، لان مين ما تروح الطريق راح يبقى مرسوم لك. بكل طريق ممكن انه تروح له راح يظل اكو ضوء باخر النفق، ما ممكن انه تروح الطريق وتلقاه مسدود. بس كل الطرق معتمده على اليه تعاملك وياها، وشلون ممكن انه تجد هذا الطريق بشكل صحيح. ويلا بوساتي كافيه، هواي حكيت.